اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اليوم أقرأ على سيدي ومولاي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب أسد الله الغالب وغالب كل غالب. أقول: زرت قبرك زرت قبرك والقبور كثير، زرت قبرك والقبور كثير، لكن من يحمل جوار قليل. زرت قبرك والقبور كثير، لكن من يحمل جوار قليل. يا صاحب القبة الصفراء في النجف، يا صاحب القبة الصفراء في النجف، من زار قبرك واستشفى لديه شفي. يا أمير المؤمنين، والله بزمن حيدر علي مرتاح الايتام يا ابوي. والله بزمن حيدر علي مرتاح الايتام، ينيمهم علي ويلغي منامه. بزمن حيدر علي مرتاح الايتام، ينيمهم علي ويلغي منامه. والله علي ما طايح وحده بيوم الامصار، والله علي ما طاح وحده بيوم المصاب، طاحت ويا علي كل اليتامى. آخ آخ بويا يا أبوي، بزمن حيدر علي نرتاح الايتام، ينيمهم علي ويلغي منامه. علي ما طاح وحده بيوم الانصاب، والله علي ما طاح وحده بيوم الانصاب، طاحت ويا علي كل اليتامى. والله طاحت ويا علي كل اليتامى. يا الراد يا الراياد يا الراماد، يا مولاتي يا زينب سلام الله عليك. والله يا الراد يا الراياد الأبوب الضيج يا هالناس، والله يا الراد يا الراياد يا الراياد الأبوب الضيج يا هالناس. يا الراد يا الراياد وشبع بي الدهر يا ابوي، والله وشبع بي الدهر يا ابوي. يا الرات يا الراوات يا الرات يجروني واجر باثنين ايدي. يا الراد يا الراد الابو بالضيج يا هالناس،
والله يا الراد يا الراد وشبع بي الدهر يا ابوي، يا الرات يا الرات يجروني واجر باثنين ديما، اي والله يجروني واجر باثنين ايدين. عندما جاءوا بأمير المؤمنين إلى الدار سلام الله عليه ووصلوا قليلا عن الدار، قال أمير المؤمنين بني حسن حسين أنزلوني. قال له الحسن سلام الله عليه لما يا أبتي؟ قال أخاف أن تراني زينب سلام الله عليها. فزينب شافت الحالة، تقول زينب والله الشايلين وياكم ابني، والله الشايلين يا ابوي، هالشايلين وياكم منين؟ والله ده خبروني يا اخوتي يا حسين يا ابوي، والله هالشايلين وياكم منين؟ ده خبروني يا اخوتي يا حسين وحسين. والله زينب تقول البيت بلا ابو ما ينحسب بيت، والله البيت يا ابوي، البيت بلا ابو ما ينحسب بيت، والله ابوي راح مني وانا ظليت، اي والله ابوي راح مني وانا ظليت. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. إلى شرف النبي وشرف الأئمة الأطهار، إلى أمواتنا أموات السامعين، أموات خدمة الحسين وعلماء الإعلام وقبورنا والقبور الدوارس التي لم يذكرها ذاكر، نهدي للجميع ثواب سورة الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين.